هو المبدع دائما. شكرا له الشاعر السيد أحمد إبراهيم. وعلى فكرة الشاعر السيد أحمد إبراهيم مش بس المخشاة اللي بيعمل صالون نقاء الحروف، هو أخ لكل كيان اتوجد في مصر من بداية الصالونات. وإذا كانت الأستاذة نقاء الحروف والأستاذة ميمي صالون نقاء الحروف كرموا بأنه هو المستشار الإعلامي، فأنا بأكد قدام الجميع إن أول حد عمل إعلان للصالونات ونشر صور وفيديوهات وعمل الشغل ده كان السيد أحمد إبراهيم، وده حق. ايا كانت القابه او مسمياته اللي انتم منحتموه اياها، فاي لقب هو اخده هو اكبر من اللقب. وانا بقول عشان الحق، وانا عارف انا بتكلم، انا بقول الكلام ده. هنستخدم صالون نقاء الحروف وهناخد حد من خارج الصالون، وانا شايف ان الاستاذ احمد هلال يعني خد له جنب كده انا مركز معاك يا استاذ احمد هلال. ما تستسلمش، ثبت في جلابيه الحلم وحاسب تنقطع، اسحب لو وراك جرجرة ما ترجعش لحد ما يطل عليه، يمكن تصعب عليه يوطي يرفعك. مع الشاعر الدكتور او الدكتور الشاعر مصطفى زيكو. ممكن بس حاجة كل التحية لصالون المساء، لصديقي وأخي الشاعر أيمن إسماعيل، ولضيوفه الكرام فردا فردا. كل التحية لمصر في عيد سيناء. كلمة قبل الشيعة من 3 كلمات، جملتي فعلوا هذه الجملة. أستحلفكم بالله، أستحلفكم بالله فعلوها في جميع منتدياتكم وصفحاتكم. بالفن نحارب الإرهاب. لا شيء يبقى. بالفن نحارب الإرهاب، نغير العقلية، نغير المكون الثقافي، نظم المعتقدات الفاسدة. قصيدة ماذا يحدث لو لم أكن أنا؟ ماذا يحدث لو لم أكن أنا؟ كنت لن أقطع تلك المسافة مطلقا، المسافة التي لم أخترها غالبا، تلك التي حطت على جسدي كل آلام المحيطين بي
ولم تحملني لأضع رأسي مرة وأرتاح. ماذا أنا غير تلك العلامات التي تركها حذائي وربما أزاحها المطر أو طمستها الرياح، العلامات التي لم تنبئ عن وجودي وكأني ما حدث. ماذا يحدث حقا لو لم أكن موجودا؟ هل سينهار الجدار الذي أنا به، أم يجدون حجرا آخرا أشد تحملا؟ هل ستخلف الآلة التي أنا ترسها، أم سيجدون ترسا ألمانيا يتحمل الشقاء؟ هل كانت المرأة التي تزوجتها ستعيش وحيدة دوني، أو ربما تجد رجلا يعطيها ما تستحق من الحب والأطفال؟ هل المرضى لم يجدوا حلا لأوجاعهم دوني، والطرقات مليئة بذكري وبلا ثمن؟ هل سيرجو الشعر أميرا له، أم سيرتاح لقصائد الحبيسة بصدره، أم سترتاح القصائد التي أستدعيها لأكتب غربتي وكأني قهرتها بطلبي أو أغيظتها من سبات متعمد؟ هل ستفقد الحروف حين أضاجعها تفقدني قبل دخول قصيدتي؟ هل تتصارع غيرة فيما بينها، أم ستبحث عن أنامل أخرى تجيب احتواءها وربما تحلم بجوهرة لم أنلها؟ هل يفتقدني الكادحون بحثا عن عدل أو مدينة فاضلة، مدينة حقيقية وليست مجازا أجيب صنعه من العدم؟ هل ستتعطل مسيرة الحرية أو المعرفة أو الثورة أو البحث أو عصف الذهن أو الجمال لأني لست موجودا؟ هل ستأتي الفضائيات التي أجهلتها لله وتكسر نجما لامعا؟ هل لن أكون طعما للجماهير يشكل وعيها موجها خارج الصدق؟ هل تتغير دوامية الكون لغيابي؟ هل سيصير العالم تعسا بدوني؟ هل سيحارب ليوجدني فيه كما أستحق؟ أليس من الأفضل ألا أكون موجودا ويتوفر دمعكم لأنني لم أحرش بعد، وتتوفر مناكيركم الورقية على قواعد الحمامات العامة، وتستريح اللواتي كنت أحببتهن من الدم أو الوهم؟ ماذا يحدث حقا؟ ماذا يحدث للسؤال الذي كان يحصل في رأسي؟ ماذا يحدث للنحل أو العصافير التي تملأ فضاء روحي؟ بل ما مصير نهب محبوبتي الصاخب فتنة دون وجود معه؟ هل سيصرف الوجود بكل تفاصيله لأكون به وتصرفون جميعا معه، أم لا شيء يتم؟ لا شيء حقا. ربما تنعمون براحة أبدية لأنكم تخلصتم من هذا المشاكس ووفرتم وقتكم في مواجهته لتنجبوا أطفالا بلا معنى وشعرا بلا قلب وجمال خاوية تطعمها الكتمات والرقة الوهم. أما أنا سأكون حيث لم أوجد، ولن أفتح عيني لأراكم ولن أودعكم. أنا الغائب الحق، أنا عدم أدب. هيا هللوا هيا، لا شيء أنا، لا شيء لا شيء لا شيء. الفراغ الذي كان يحاول روحك استكان بك واستطاب لك العيش. مرت على غصنك نحلة فأشرق الشهد واستويت في بهجة عابرة.
ما كان لك كان قبل أن تكون لك في اللامكان بين وقتين لم تعلمهما بعد، فرحت في دائرة الشقاء تفتش عنك لم تجد، فانزويت فيما اعتقدته أنك ولم تكنه مطلقا، توضأت وصليت عليك صلاة الغائب ولم يردد أي أحد آمين، فسلمت للنهر جسدك واختفيت منك فيكما ولم تعد ولم تمت، وكنت ما لم تدركه وانتهيت فيك منك ومت ولم تزل ترقص، وانتهيت فيك منك مطلقا عليك حتى أخرجك الوجع منك فمت، ولم تزل ترقص على جسدك رافضا نفيك هناك كأنك من الفراغ. وكيف تموت إذا؟ كيف؟ أقول تسمع مني؟ والقاضي ما نصبش، قال النهار انتصف والقاضي ما نصبش، يميت مدامة على الشجر ما طرحش. هم العبيد اللي اتكرروا ماتوا ولا بلحظة غضب راح يشنقوا الجلاد؟ حبك ما عادش بيعدل الصورة على القورة، ختم الخوف وجيلاني. مين اللي جاي في المنام صبرني؟ يا عشق لم يكتمل، يا جرح لم يندمل، يا عمر لم ينعمل، الدولة واقفة في حلقي بالمقلوب وانت اللي واقفة في قلبي بالمعدول. طب امشي فين وحدي؟ ايه المطلوب؟ حتى قصيدي شرحها هيقول ماسك بأبيات ابن بالكفية، أتريني في الزنزانة من يومي كل اللي قلب بعشقك سجان، واحنا ما قلناش سوى بالروح كاتبين كتابنا عند 100 مأذون، بس الدفوف اتعطلت ولا جاتش الدنيا فيها المعتدل والفتش ومفصلات عشقك طلعت فتش. طب مين يسوينا على الصاحي ولا يقسمنا في الاستشفاء؟ احنا العديد اللي بيموتوا صدف، احنا العديد اللي بيموتوا صدف، طالعين سوا هنزف موتنا لبعض. لحد قادر يكتبك ده اليوم السطر فاضي بس فين القلم؟ كل القلم معمول عشان نحياه زي الصلاة معمولة لأجل دعاه. شبابيك كتيرة مفتحة على روحي وانت اللي شباكك هتفتح حياة. الصبح مش لازم يجينا العصر، خليه يبدر قلبنا موجوع، خليه ياخدنا وننتسب لهواه. خلي العبيد يغيروا الاسمال ويجيبوا لبس العيد من المعركه، ما عادتش نافعه قصه الفبركه. الثوره مش مومس لازمها القفش ولا حشاشين قاعدين على الفوا على الفرش، ريحه الدماء سابقه يا خلق خنيق. الثوره جايه تحكم التخفيف، ثوره رقابه مسطره الاحلام. الثوره جايه واحنا على قدام، ولو انت في نص النهار واقفين ماسكين بايدنا القفله لسه نازلين، شفايفنا باسط بكره من ريحته، هو اللي نور المطر ينزل ويفك تنهار من السنابل تيجي قبل الاحياء. وانت وهم لوهم عشق كده وماليش سواك بديل، ولو السيناريو يلزمه تعديل يبقى
وانا